إخوتي الحلوين، ما تنسوا تبعتوا لي فيديوهاتكم وصوركم بأقرب وقت. عم بتساعدوا أهلكم بالتكنيس، بالحوسة، بالتنظيف، بالجلي، عم تلعبوا، عم بتصلوا أو عم بترتلوا، وابعتوا لي إياهم على الرقم الموجود أسفل الشاشة. بس بحب ذكركم إنه يكون الفيديو بالعرض والصورة كمان، والفيديو ما يتجاوز الدقيقة. ناطرينكم.